السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي غادي نحتاجوها في هذه الفترة اللي أغلبية الناس كيكحوا، كيكون ألم في الصدر، كيكون هاد لي كوت الضلوع ديالنا كيضرونا، وهاد الكحة وهاد السعال كيترافق معاه ألم في الرأس اللي ما كيخليش الإنسان أنه لا يرتاح، لا أنه ينعس بالليل لا والو. هاد المعاناة كلها غادي نقدروا إن شاء الله بإذن الله إلا بغى سيدي ربي، لأن سيدي ربي اللي كيعالج، غادي نقدروا أننا نتخلصوا منها بواحد الوصفات اللي ساهلين ويقدروا يكونوا عندنا في المنزل، خصوصا في هذا الجو اللي هو بارد وكتكون فيه الكحة كثيرة بزاف. هاد المكونات غادي نقدروا نستعملوهم في الوصفة الأولى اللي غادي نحاربوا بها جميع أنواع هاد السعال والكحة، وفي الوصفة لا بالنسبة للكبار لا بالنسبة للصغار، وفي هذه الوصفة الثانية أي في هذا الكأس الثاني اللي شادة دابا في يدي. هذه الوصفة الثانية اللي غادي نحيدوا بها واحد المشكل اللي كيعاني منه الناس بزاف اللي كيكحوا، وهي هذيك الكحة ديال الليل ولا الكحة ديال المرأة اللي كتكون حامل، كتكون حاملة وكتكون الكرش ديالها مزيرة وكتكون تكح. بهذا الكويس غادي تهناي من ديك الكحة ديال الليل كاملها، وغادي تنعسي مرتاحة. أجي نشوفوا هاد المكونات ديال الوصفة الأولى ساهلين، وهاد الوصفة الأولى نقدروا نديروها حتى للدراري. أنا أول مرة استعملتها تقريبا شي 20 عام هادي، استعملتها لوليداتي كانوا كلهم صغار، الكبيرة فيهم كانت عندها 7 سنين والصغيرة كانت عندها عامين، وبداو كيكحوا. واللي عندهم وليدات راه كيعرفوا إلا كح واحد صافي كلشي كيشدوا البرد وكيبدا كيكح. والكحة ديال الدراري الصغار خايبة، كتسهر الأم كتسهر الأب كيباتوا فايقين معاهم. أجي نشوفوا هاد الوصفة اللي أنا ماشي اكتشفتها، وإنما قالها واحد السيد الزوج ديالي قالها لي، وجيت ودرتها للوليدات وداومتها لهم تقريبا واحد 3 ايام، حيدت ديك الكحة اللي ما حيدها حتى شي دواء ديال الطبيب. هنا غادي ناخذوا الليمون هكذا، هاد الليمون اما المندرين واما البرتقال. انا هنا كما كتشوفوا في الاول حطيت 3 ديال المندرينات، ولكن انا بغيت نوريكم غير هاد الوصفه نوريها لكم، غنديرها غير باش نوريها لكم. يعني بوغ لانستون راه حتى شي واحد ما كيكح عندي في الدار، انا كنت كنكح ودرت الوصفه اللي شفتوا معايا ديال التمر والثومه، وخليتها عندي وبقيت كنستعملها الحمد لله. دابا راني بخير وعلى خير. اما هنا خديت 2 ديال المندرينات وخديت فريع ديال الثومه ونقيتهم، وكما كتشوفوا درتهم هكذا في الكاس بلا ما بلا والو، وغادي نطحنهم. اللي ما عندهاش كاس هكذا اش غادي دير؟ غادي تعصر هذيك المندرين ولا البرتقال، غادي تعصروا في العصاره ديال الليمون العاديه اليدويه، ودير مع واحد الفريع ديال الثومه اللي ديرو كيتطحن. غادي نطحنوه مزيان، ورغم ذلك غادي نصفيوه. علاش؟ لانني انا هنا غنصفيه لانني غير طحنت فيه داك المندرين، فيه دوك الخويطات. اما انت الا عصرتيه في العصاره العاديه غادا ديري فيه داك التويمه وراه غادا تطحن مزيان، غير تنقيها وترجعيها في داك العصير ديال الليمون وتعاودي طحنيها في الطحانه. ولا بد من الطحني. الا مثلا ما كانش عندك وحاولتي غير باش تمعسي، ما عندكش باش تطحني وحاولتي غير باش تمعسي ديك الثومه، ولا ديريها في المعاسه ولا تقطعيها رقيق ولا تحكيها، فاش ديريها في الليمون صفيها. ولكن من الأحسن أنها تطحن باش داك الفريع ديال الثومة ناخذوا جميع المنافع ديالو. كيف ما شفتوا، إلا بغيتي ديري كويس ديال المندرين هكذا، ديال العصير ديال المندرين ولا البرتقال، هاد الكمية هادي غادي ديري فيها واحد الفريع واحد ديال الثومة. يعني ما غاديش تكثري الثومة بزاف، والثومة راها خضراء، والليمون حتى هو كيف ما كتشفتوه راه عادي. المهم بالنسبة لداك الفريع ديال الثومة كيف ما قلت لكم خضر، اللي عنده الحساسية ديال الثومة الخضراء ما يستعملش هذه الوصفة، يقدر يعوض الثومة بواحد الطريف ديال البصلة، ومن الأحسن تكون البصلة الحمراء. صافي هكذا وغادي ن نصفيه مزيان، وغيبقى لي هاد الكويس ديال العصير هكذا. هاد الكويس راه يومين 3 ايام. راه كاين اللي الا كانت عنده غير كحه خفيفه من النهار الاول، رغم انك تكوني خديتي ديزون مضادات حيويه وخديتي السيرو ولا عطيتو للوليدات ديالكم السيرو والدواء وديتوهم عند الطبيب وخسرتوا عليهم فلوس، وبارفوا راكم عارفين اللي عندها الوليدات ما كتبغيش تحيد ديك الكحه، خصوصا بحال هذا الفصل. صافي غادي تشربيه ليه من الصباح للصباح واحد المده ديال يوم ولا 3 ايام، وان شاء الله غادي يتشافى. من بعد غادي نشوفوا الوصفه الثانيه اللي قلت لكم، الوصفه اللي
كتزكي علينا اللي كيكح كبير ولا صغير ولا وليدات صغار، ولا بد ما كتجهد عليهم الكحبه في الليل. غادي تشدي واحد الكويس ديال الحليب كيف ما شفتيه، الحليب كامل الدسم العادي، واحد المقدار ديال الكاس، ودرتو كيغلى فوق البوطه. يعني غادي نفيضوا بالطريقه باش كنهضروا حنا بالدارجه، كنقولوا غادي نفيضوا الحليب وغادي ندير فيها سكينجبير الزنجبيل، اما هذا اللي كيكون طري بحال هكذا، ناخذ واحد شويه بحال هكذا ونحكوه في الحكاكه الرقيقه. الحليب راني درتو كيغلى، يعني انني حاضيه الحليب وفي نفس الوقت انا كنحك فهاد شويه ديال الزنجبيل. علاش؟ لان خاص هاد الزنجبيل يكون محكوك ونديرو في الحليب، يكون الحليب باقي في درجه الغليان. غتشوفوا معايا تقريبا واحد الملعقه هنا، ملعقه متوسطه ديال الزنجبيل اللي هو محكوك، وحكيته في ديك الحكاكه الرقيقه باش يطلق مزيان. وشفتوا الحليب دابا طفيت عليه النار، يعني ما خصوش يبقى حتى يبرد. صافي كنديرو هكذا في الحليب اللي هو غالي، وغادي نخليه شويه تيطلق. غنقول لكم واحد كيجوني بزاف الاسئله على حسابيت هذاك الصيام المتقطع اللي درت، انا غادي نجاوب باختصار شديد في الاخر ديال الفيديو. المهم كندير هذاك الزنجبيل، هاد الزنجبيل او سكينجبير راه تيبقى عندي في المجمد حتى لمده 6 شهور، راه ما كيخسرش. كما كنعرفوا راه الا درناه غير في الثلاجه وتعطل كيخسر، اذا نديروه في المجمد. وفاش كتجبديه راه ما كتسينيش عليه نهائيا، غادي تستعمليه ولا تحكيه سور بلاص. وإلا ما كانش عندك غادي تستعملي هاد السكينجبير هذا اللي تيكون مجفف اللي كنشريو كنديرو في الطبخ ديالنا. هكذا واحد ملعقه صغيره بحال دابا هاد الكاس ديال الحليب، غادي ديري فيه ملعقه صغيره ديال السكينجبير وغادي تخلطيه مزيان، غير هو ما كتصفيهش. اما بالنسبه لهاد الاخر غادي نوري لكم الطريقه. كتخليه بحال هكذا وشفتوا راه الدخان طالع من الحليب، يعني طايب مزيان. وغادي نخليه ونغطيه ونخليه حتى كيطلق مزيان، يعني حتى يبرد ليا الحليب. من بعد تقريبا واحد 10 دقائق، انا راه ما خليتوش 10 دقائق كما كتشوفوا السبوله باقا طالعه منه. غادي نصفيه. هذا الا درنا هاد الزنجبيل الطري وهو راه كيكون احسن، رغم انني انا التجربه الاولى اللي كانت عندي راه كانت عندي بالزنجبيل هذاك الجاف الناشف اللي كنديرو في الطبخ ديالنا. صافي غادي نهبط هاد شويه هكذا. وانا هاد سكينجبير اللي بقى عندي في الصفايه راه ما غاديش نرميه، غادي حتى نصور ونرجعو في كاسرونه ونرجع الحليب ونديرو شي شويه كيسخن لانه غيكون برد، ونخليه حتى كيبرد على خاطرو اللي نستعملو. لاننا هاد الوصفه ماشي مشكل انني نشربها، غير هو انكم خاصكم تشربوها من الاحسن في الليل. علاش؟ باش تعرقي، لحقاش هو تيخرج منك العرق. وإلا خرج منك هذاك العرق كنتي بالنهار وكنتي محركه راه غادي يعاود يضربك البرد. انا في حقيقه الامر في الاول استعملت هذا السكينجبير اللي هو يابس، اللي هو جاف، اللي كنستعملو في الطبخ. استعملو انا كنت حامله، استعملته انا كنت حامله، وفي هذاك المومون ما كانش عندي هذا السكينجبير الطري، واستعملت هذاك السكينجبير اللي جاف. تصور انني كنت كنكح حتى كنظن بانني فاش غادي نسالي الكحه ديالي راه غادي نصيب الدم في فمي، وكنت حامله وكلشي مزيره. راه والله الا هذه غنحلف لكم باش نتوما ديروها، خصوصا بالنسبه للحاملات. نسيت اشنو هي الكحه اللي كانت شاداني تقريبا شي 3 شهور. يعني انكم ديروها وخصوصا في الكحه ديال الليل استعملوها راكم غتنعسوا بخير. يعني انكم ما غاديش راه بارفوا الا ضربنا البرد كيكون الم ديال الصدر والم حتى ديال الضلوع. هاد الوصفه لا الاولى لا الثانيه راهم زوينين بزاف. وما هاد الوصفه ديال الحليب وسكينجبير راه كتشربيها ديك الساعه كتكوني ما كتنعسيش كتشربيها كتنعسي. يعني وحتى داك لي دولور ديال كيف ما قلت لكم ديال الحامله اللي كتكون كرشه كتحس بها كتمزق راه زوين ليها بزاف. غير هي بالنسبه للحامل ما تكثرش من هاد السكينجبير، دير غير رويس ديال معلقه وغير من في الوقت اللي كتجيها الكحه فقط. اما الوصفه الاولى زوينه بالنسبه للعلاج، يعني كتعالج
الثومه اونتيبيوتيك، والليمون راه فيه الفيتامين سي، ونقدروا نعوضوه بالبرتقال، ما نعوضوش بالحامض لانها عن تجربه كتجي قاصحه بزاف. لا الوصفة الأولى لا الوصفة الثانية راهم غزالات، نتمنى أنكم ديروهم أي إنسانة كتعاني وتبارطاجيوهم مع الناس اللي كيعانيو وما بغى من هاد الوصفات والو إلا رحمة الوالدين. راهم زوينين بزاف عن تجربة، غير ديروها وغادي تفكوا من الكحة اللي هي كتخوفنا خصوصا في هاد الوقت ديال الوباء. أما بالنسبة للبنات اللي كيسولوني بزاف وكتجي بزاف ديال الأسئلة، ورغم أنني كنجاوب بعض الخطرات في لي كومونتير إلا أن السؤال كيتعاود. واش أنا باقا دايرة الصيام متقطع؟ كنت أنا كملت 3 شهور وأنا نقطعو، ولكن جاوني بزاف ديال البنات، أنا بحالي بحالكم اللي سمعتها راني كنجربها. جاوني بزاف ديال البنات ديال السيدات تيقولوا لي راهي إلا حيدتي الصيام متقطع غيرجع لك السكر. أنا حيدته لمدة تقريبا شي 15 يوم والسكر ديالي باقي مقاد، ولكن أنا رجعت للصيام المتقطع مرة. علاش؟ لأنه لقيت عليه الراحة ديالي. الإنسان اللي كيكون تيعاني وما عندوش المناعة، إلا لقى الراحة على شي حاجة راه غادي يديرها. أنا هاد الصيام المتقطع لقيت عليه الراحة ديالي بزاف. أولا خسيت، حيدت الدهون ديال البطن، بعض الدهون اللي كتكون زايدة في الجسم حسيت بها بأن يعني وليت مرتاحة أكثر في لو كور ديالي، في الجسم ديالي. وبزاف ديال المعاناة أن هذاك بارفوا كيحس براسو بحال الواحد طايح ليه طونسيون ما قادرش يشقى مزيان في الدار، غادي يوقف واحد ساعة ولا 2 سوايع ويسخف. أنا كنت بحال هكذا لأنني ما عنديش المناعة، ولكن دابا وليت حاسة براسي بخير. يعني أنني حاسة بالصحة ديالي، ولات ما بقيتش كنعاني بزاف لا من آلام الرأس لا من آلام المعدة والأمعاء. كنعطي الكور ديالي واحد الوقت كيستراح فيه من الماكلة، وحتى القبض كيحيد منكم نهائيًا بهذا الصيام المتقطع. المهم بالنسبة لهاد الصيام المتقطع غير ديروه ما تخافوش، وبالنسبة لهاد الوصفات اللي عطيتكم راهم زوينين. نتمنى أنكم ديروهم وبالفضل ديالهم ما تبقاوش تعانيو من الكحة ومن السعال ومن الألم ديال الرأس ومن السخانة. ونتمنى أنكم ديروا لي لايك وديروا لي واحد التعليق زوين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.